توحد ربي. احنا اعوذ بالله من كلمة انا ولا جماعه، كاع الناس تاع ال handball ils sont même pas membres de l'assemblée générale. احنا ما راناش اعضاء من الجمعية العامه. الجمعية العامة متكونه من ناس مافيا. مافيا. كاين ناس اللي عنده 30 سنة في la ligue حاكمين ligue régionale، كاين الناس اللي عنده 40 سنه، هذوك هما اللي يتحكموا، هما اللي يتحكموا في حتى التدخل في تعيين المدربين، هما اللي يتحكموا في الاخر. قبل l'assemblée، قبل ما يولي président fédération، اللعبة مقسومه، انت président fédération، هذا يروح منا، هذا يدي منا، ماشي لمصلحة اللعبه. اللعبة خلاص فقدت ولادها، فقدت عائلتها، فقدت المستوى. لعبه كره يد لعبه ثانية شعبيه.